النهاردة معادنا مع السر اللي بيخلي فيه ناس في عز الأزمات ماشية وهي مبسوطة ومرتاحة وتلاقي مبتسمة على طول. النهاردة معادنا مع الاسم اللي بنقوله كتير بس ممكن ما نكونش حاسينه. معادنا النهاردة مع الوكيل. الدنيا لما بتقفل علينا بنقول حسبنا الله ونعم الوكيل، ولكن هل فاهمين يعني ايه الوكيل؟ طيب هل فاهمين ايه اللي بيحصل لما بنقول الاسم ده؟ تعالوا النهاردة نتعلم ازاي نرمي حمولنا على اللي ما بيغفلش ولا بينام. فتعالوا نعيش مع اسم الله الوكيل شوية. ببساطة قوي، انت لما بتقع في مشكلة قانونية كبيرة بتعمل ايه؟ بتروح توكل محامي. طيب ليه؟ علشان انت مش فاهم قانون، والمحامي هيترافع عنك ويجيب لك حقك. ولله المثل الأعلى، الله عز وجل هو الوكيل. ولكن الفرق في ايه؟ ان المحامي ممكن يغلط، ولكن الله عز وجل الوكيل سبحانه وتعالى هو الذي ييسر ويسير الخلائق كلها، وهو الذي يسير الكون كله. الله عز وجل هو الكفيل، الكفيل برزقك، الكفيل بأولادك، الكفيل بمالك، الكفيل بصحتك، الكفيل ان هو يخلص لك امورك بأحسن ما انت كنت هتخلصها بكتير قوي. في نقطة مهمة جدا، الوكيل بيحب العبد الساعي. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم علمنا ايه؟ اعقلها وتوكل. يعني ذاكر، اجتهد، دور على شغل، روح للدكتور. النتائج مش بتاعتك، واترك النتائج للوكيل. من جمال اسم الله الوكيل انك لما تعمل كل اللي في وسعك وتوصل لحد سد، فانت هنا بتقول يا رب انا عملت كل اللي عليا، يا رب انت الوكيل، يا رب فوضت امري اليك. انت هنا نقلت الملف من ايدك الصغيرة المحدودة ليد الله عز وجل، ليد الله عز وجل بلا حدود وبلا وسع. وتخيل بقى لما الوكيل هو اللي بيتصرف، ايه هي النتائج؟ عارف سيدنا ابراهيم لما كان في النار قال ايه؟ قال حسبنا الله ونعم الوكيل. الكلمة ده هي قلبت موازين الكون والقوانين كلها. النار اللي بتحرق مالها؟ وقلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. النار اللي بتحرق بقت بردا وسلاما علشان كلمة الوكيل، علشان قال حسبنا الله ونعم الوكيل. انت لما تقول الوكيل وانت مظلوم، انت بتعلن ان انت مش عاوز حد يدافع عنك الا الله عز وجل، الا الوكيل. لما تقولها وانت خايف من بكرة، قلبك يطمن ان المستقبل في يد الوكيل. الوكيل سبحانه وتعالى ما بيغزلش وما بيغزيش حد اودع عنده امانة. فما بالك بقى ان الامانة بتاعتك هي قلبك، فانت لازم تكون مطمن ان الوكيل سبحانه وتعالى يتكفل بك. تمام. واجبنا النهاردة في رحلة معرفة بالله هو ايه؟ هو تفريغ الحمول. بمعنى انك تفكر في الحاجات اللي منكدة عليك عيشتك ببساطة يعني، واكتر حاجات هي مزهقاك، وتقول يا رب يا وكيل وكيلتك دولت يا رب. وتنام وانت مطمن، وسيب التدبير لصاحب التدبير، وادخل نام وانت مطمن ان الله عز وجل لن يخذلك ابدا، وانه سبحانه وتعالى يحسن التدبير، وان شاء الله تطلع منها على خير بإذن الله. تمام. وبكده انا خلصت حلقة النهاردة. اتمنى ان تكون المحطة دي تكون فادتك وطمنت قلبك شوية. فطبعا لازم تشاركها مع الناس، وتقول لنا رأيك في السلسلة دهيت ايه، وتقول لنا رأيك في الحلقة، واعمل لنا لايك واشتراك علشان يوتيوب يقترح هذا الفيديو هذه السلسلة لناس كتير والكل استفاد. وبكرة إن شاء الله معادنا مع اسم مش بيخاطب القلب فقط، ولكن بيخاطب القلب والعين. فاستننا بكرة إن شاء الله، وصوما مقبولا وإفطارا شهيا. ويا رب يا رب يا رب اجعلنا من عتقائك من النار ومن المقبولين في هذه الليلة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.